فرح بدنا نحكي شوي. ما فيك تبطلي تشوفيني، ما بتقدري ومو بكيفك، مو بكيفك. ما في شيء بالقوة، ما في شيء بالقوة. في. انت ما عم تعرفي نحن وين هلا، ما عم تقدري تفهمي نحن وين. إذا خبرتي عني بيقتلوكي قبل ما الشرطة تمسكني، بيقتلوكي وبيقتلوني، بيقتلوا عائلتك، بيقتلوا عائلتي. فهمي، فهمي نحن وين هلا. ما فيك تبطلي تشوفيني، أنا لازم ضل قريب منك لحتى أحميكي. فهمي، فهمي فرح. مين أنت؟ مين أنت؟ مين هول؟ لك مين هول؟ انتو شو مفكرين حالكم؟ شو مفكرين حالكم؟ فاكرين ملكين الناس يعني؟ في درك، في حبس، في دولة بتلاحقكم، وفي هاد، هذا بس اللي بيحميكي. أنا ما في أعيش هيك، ما في أعيش هيك. الحياة بدها لإلي مش لإلي، فهم؟ بس هيك كتير علي. قتلني، قتلني بس بس ما بدي الحياة. بس فرح، قتلني، قتلني هلا، قتلني، قتلني يا عامر. دخلتي حالك بكل هالقذارة وهي عم تشوفي النتائج. ما عم حملك المسؤولية، بس اتركيني طلعك منها، اتركيني طلعك منها. وما بقدر اقتلك. أنا بحبك. Ha ha ha.